جيتك ردت اقلك شوف، ردنا نعوف كل شو ما قدرنا نعوف. جبت كل شي اللي يسولف فيك، خيال وصحوتي وطيوف. جبت دقات قلب القطع القلب بجفاك سيوف. يا يا يما يا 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 يما، انا ردت انساك بس شوقك كبير، ردت اقول لك روح والفضة تعال، وانا جنحك لو رحت بيمن تطير، ليش بجناحك تحط بعدك شكال؟ هاي نزوة وتنتهي وباكر تحير. اسمعني مرة واصفن لهذا المثال، انت يم عيونهم ما وجدوك، فلع كورة مغزلك شوف اشطوه، بس يراوك الجرف ما عبروك، هم صح شراع بس انا الهوى. وكون الشوف بشفاف الحزن ما خلى بسمة تعيش.